هذه نزيدها لك. Bon اي كاينه وحده ثانية تيفاني اسمها فون كليف، نسيتها هذه. Plus 2500 est égal 6 ملايين مخيطه. هاي 6 ملايين مخيطه. زدت هذه ما شفتهاش من هنا. Voilà هادو هما اللي قعدوا. وكاين هادوك les en couleur، بصح لازم نزيد لك وسبو. OK حبيبتي بصحتهم بصحتهم ان شاء الله في ميزان الحسنات. واش نقول لك انا، شوفي كاين هادو مامي، هادو جوغ عراسي يتلبسوا مع هما، يلبسوا هاد العفايس تاع قفطان est-ce que يلبسوا هادو، يجوا مع هادوك هاد les accessoires. شوفي نتيا est-ce que يلبسوا ولا لا لا. كاين ثاني هادو en vert، non ما يلبسوش. تسمى تاع tous les jours، خلاص ديرهم غير هادوك تاع tous les jours. ان شاء الله في ميزان حسناتك. هادوك c'est pas la peine. هاد le bracelet تاني زيدوه لهم، acier inoxydable. هذا تاني من عندي زيديه. Voilà صحتهم. هادي مسكينه chaque fois دير لهم شتو قلال الناس اللي هكذا، والله الا راهم قلال بالبزاف. شوفي المرة اللي فاتت راحت لدار العجزة، هاد الخطرة راهي مع هاد، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. Bon قسنطينه وين nouvelle؟ ها قسنطينه وين في قسنطينه؟ Nouvelle. Nouvelle ville. ربي يبارك لها، امين امين. والعقوبة لينا كاع نقدروا نديرو هكذا ان شاء الله. كون جينا كاع نديرو هكذا ما يقعد حتى فقير في الدنيا، اقسم لكم بالله. لو كان جينا كاع هكذا نتعاونوا ونترافدوا فيما بعضانا، وفي بلاصة هذاك التمنشير والهضره الزايدة نعاونوا به بعضانا، فهمتوا؟ حنا لا لا، حنا هاو واحد يعس واحد، واحد ياكل في واحد، واحد déjà بين الخاوه برك في الدار راهو السم والبغض. تخيلوا زيد مع الناس يا حسراه. Bon 6 مليون 6 ملايين. يلا بصحتهم وفي ميزان حسناتك ان شاء الله يا ربي يا رحمن يا رحيم. قلتي لي واش من l'âge، واش من l'âge؟ 14 18 18 سنة يلبسوا هكذا les robes هكذا يلبسوا 18 سنة. قولي est-ce que يلبسوا هكذا؟ شوفي لي برك قسنطينه هادو تاع الصغارات. ها قولي لي تشوفي. Non لا لا ما يلبسوش لداخل هكذا. شابين 18 سنة علاه ما يلبسوش هكذا؟ شوفي شيرين والله شوفي 14 18 والله même اللي في عمرهم 14 اني كذا نبعث لك même اللي في عمرهم 14 راهم لا راهي بال كبيرة. ما جاوبتينيش est-ce que يلبسوا ولا ما يلبسوش؟ شوفي لهم بيجامات ما عنديش. نبعث لهم هذه. بصح هذه راهي مطاشيه شويه، رجعتها لي la cliente، يعني صبري تشوفي، شوفي تشوفي هنايا كشغل تتغسل برك، هذا ما كان. mais هي شابه، فين نعطيها لهم. la taille تاعهم، la taille تاعها XL هذه. البيجاما نحي ولاد هداج، نحي نحي نحي، خلينا نصدقوا ولاد هداج، نحي يهديك ربي، نحي ما يشفى لك وانت دايت لي حوايج تاع الناس. شوفي شوفي، محنا محنا مع ولاد هداج، محنا يا ربي محنا. هذا عمر ما نعرف علاه يلبسك، يدير لي برك الخدمه. يا ودي نحي تاع الناس. شوفي شوفي كيفاه مشيطتني. اوف، استغفر الله يا ربي. سي غير هاد البوبيات روحي. اوف مرض، فهمتني دي نطيح عليها الخدايا، طحت عليها راني نموت direct. شوفي ما جيت نحيها لها، قاعده تقول لي non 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 ما نحيش ما نحيش. ديك ولاد هداج تحب غير روحها، تحب غير روحها هذيك ولاد هداج. شوفي هادي زيديها لهم، وزيدي لهم هادي. شوفي هادي la pointure، هادي داك نقول لك la pointure 40 41، هي حتى ال 41. كاين اللي رجلهم كبار. وراه هذا lacet deuxième، استني اخ ها هي. شتي دوكا شنو تاع ولادي، ها هي، ها على يقدروا ما يخربوش، impossible. راهم هنا، راهو هنا، هاو هنا ظلمتهم. هاوليك تاع هادي اللي منا، d'accord. هادي ديها لهم، هادي يلبسوها normal. Bon واش بعتي لي هنا؟ Oui شوفي شيرين، والله شوفي 14 18 والله même اللي في عمرهم 14 راني كذا نبعث لهم، كيما اللي في عمرهم 14 راهم la taille تاعهم راهي بارك كبيره ما شاء الله. هيا شوفي puisque يلبسوا، شوفي نعطيلك هذه في الحمراء الشابه، هاي 18 سنه يلبسوها، هاي عاتقه الله يبارك. هذه la taille تاعها XL، d'accord. ونزيد لك هذه في ال noir la taille تاعها M، في ال M، d'accord. هاي لك. وكاينه هادي la taille تاعها تاني في ال M، هاي لك. وكاينه تاني هادي la taille تاعها XL، هاوليك. ودوك نزيد لك هذيك ال bleu roi اللي راهي لهيه، هادو يلبسوهم d'accord بصحتهم. خلصني تشوفي، شوف لك بك sachet كبير باش نسلمهم لك. هيا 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 شيرين فانز، هيا نحي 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 تاع الناس، يا هادو تاع العراضات، هادو تاع الكبارات. صبري روحك، صبري اصبري ما استر الله، ما تقعديش عريانه يشوفوك الرجاجيل. هيا هيا اصطري اصطري هكا. Bon نشوف لك sachet كبير ونجيك، استني كملي الساشيات الكبار. هي راهي جات سكيكديه. الو.